الله معكم أحبائي. في خطوة هزت أوروبا وحلف الناتو، أعلن الرئيس الأمريكي دونالد ترامب عن إرسال 5,000 جندي أمريكي إضافي إلى بولندا. لكن المفاجأة الأكبر أن هذا القرار جاء بعد أيام فقط من تقارير تحدثت عن وقف أو تأجيل إرسال 4,000 جندي أمريكي إلى بولندا نفسها. فما الذي حصل؟ كيف كل هذا؟ كيف تتغير الأمور بين ليلة وضحاها؟ ما الذي يحدث داخل الإدارة الأمريكية؟ وهل نحن أمام خطة أكبر لإعادة رسم الخريطة العسكرية الأمريكية في أوروبا؟ تابعوا التفاصيل في هذا الفيديو. تخيلوا هذا المشهد أحبائي: ألمانيا تخسر قوات أمريكية، بولندا تكسب قوات أمريكية، وبعض الدول تتنافس على استضافة الجيش الأمريكي، بينما الناتو نفسه يبدو مصدوما من القرارات الأمريكية. لكن الأخطر ليس عدد الجنود، بل الرسالة السياسية خلف هذه التحركات العسكرية، لأن ترامب لا ينقل الجنود فقط، بل يعيد تحديد من هم حلفاء أمريكا المفضلون داخل أوروبا على ما يبدو. فقبل أيام ظهرت تقارير تقول وزارة الدفاع الأمريكية قررت تعليق أو تأجيل 4,000 جندي أمريكي ضمن انتشار عسكري مرتبط بمناورات وتدريبات. هذا القرار أثار صدمة داخل بولندا، لأن وارسو كانت تنتظر تعزيز الوجود الأمريكي على أراضيها. لاحقا نائب الرئيس الأمريكي حاول تهدئة الجدل وقال إن العملية تأجلت ولم تلغى بالكامل. لكن بعد ذلك مباشرة ترامب خرج بمنشور مفاجئ على وسائل التواصل الاجتماعي، أعلن فيه عن إرسال 5,000 جندي أمريكي إضافي إلى بولندا. وهنا بدأت الأسئلة الحقيقية: هل القوات نفسها أم قوات مختلفة؟ هنا النقطة الأهم في القصة كلها. ظاهريا يبدو الأمر متناقضا، لكن عند البحث قليلا في الأمر يتبين هناك فرقا كبيرا بين القوتين. القوة التي كانت تتحدث عن 4,000 جندي على الأغلب كانت انتشار دوري مؤقت مرتبط بتدريبات ومناورات لفترة زمنية محددة وضمن خطط البنتاغون التقليدية. أما بمعنى آخر وجود مؤقت لتنفيذ مهمة أو تدريب ثم العودة. لكن عندما تم تأجيل العملية ظهر الأمر وكأن واشنطن تقلص دعمها لبولندا. أما موضوع ال5,000 جندي الأمريكي الذين ينوي ترامب إرسالهم، فنحن نتحدث عن قوات مختلفة تماما، ليست مجرد مناورة تدريبية، بل قد تبدو أقرب إلى إعادة تموضع استراتيجي ونقل ثقل عسكري من ألمانيا إلى بولندا، وربما انتشار طويل الأمد. علينا أن ننتظر هنا كيف ستكون الأمور. هل هي تتضح أكثر؟ هل يمكن أن تكون بعض القوات نفسها، هذا احتمال قوي جدا، قد تكون بعض الوحدات التي كانت ضمن 4,000 جندي قد أعيد دمجها أو تغيير مهمتها، ثم أعلنت لاحقا ضم قول أنها ضمن خطة أكبر 5,000 جندي إضافي. يجب مراقبة المهمة، الانتشار والهدف، وهذا كله يعطي صورة أوضح لاحقا ما الذي يحصل. ولكن السبب الأساسي يبدو سياسيا أكثر من كونه عسكريا، فترامب يريد إرسال رسالة واضحة إلى أوروبا. يمكن قول أن الدول التي تقف مع واشنطن ستحصل على حماية أكبر، أما الدول التي تختلف مع الإدارة الأمريكية فقد تخسر جزءا من هذا الدعم. وطبعا تعلمون أن العلاقة بين ترامب وألمانيا متوترة. ترامب كان دوما يتهم بعض دول الناتو بأنها تعتمد على الولايات المتحدة عسكريا دون أن تدفع ما يكفي. لكن الأزمة الأخيرة تصاعدت بعد الخلافات المتعلقة بالحرب مع إيران مع بعض الدول خاصة ألمانيا. ويمكن قول التقارير كانت تقول أن ترامب كان غاضبا من رفض بعض الدول الأوروبية دعم العمليات الأمريكية ضد إيران، وخاصة حين كان المستشار الألماني قد صرح في وقت سابق. ترامب يعتبر الأمر وكأن واشنطن تتعرض للإهانة وغيره من إيران. هذه التصريحات أثارت غضب ترامب بشدة. طبعا أحبائي، هي من بعد هذه التصريحات بدأ الحديث مباشرة عن سحب قوات أمريكية من ألمانيا. لمن لم يتابع الفيديوهات السابقة التي نشرتها حول الأمر، يبقى كثيرون يعودون ويسألون لماذا بولندا بالتحديد. اليوم بولندا تعتبر من أقرب الحلفاء الأوروبيين لترامب. الرئيس البولندي الجديد في آخر فيديو نشرت فيه عن الأمر، تلاحظون نشرت قلت لكم فاز بدعم التيار القومي المحافظ ويحافظ على علاقة ممتازة مع ترامب. وترامب نفسه قال إن قرار إرسال القوات مرتبط بعلاقته الجيدة بالرئيس البولندي الجديد. وهذا مهم جدا، لأن القرار هنا لم يعد عسكريا فقط، بل أصبح سياسيا أيضا. وفيما يتعلق بأوروبا الشرقية، فخلال السنوات الماضية كانت ألمانيا هي المركز الأساسي للقوات الأمريكية في أوروبا. ولكن الحرب في أوكرانيا غيرت كل شيء. واشنطن ترى أن الجبهة الأخطر أصبحت شرق أوروبا، ولهذا بدأت بعض الدول مثل
بولندا، إستونيا، لاتفيا، ليتوانيا ورومانيا تتنافس كلها لاستضافة مزيد من القوات الأمريكية. كل دولة تريد أن تصبح القاعدة الأمامية للولايات المتحدة الأمريكية. فكيف تنظر روسيا للأمر؟ بالنسبة لروسيا، أي زيادة للقوات الأمريكية قرب حدودها يعني تعتبر تهديد مباشر، ولهذا يعني علينا انتظار كيف سيكون التحرك الروسي. هل سيكون هناك تحرك أم لا، أم سيكون هناك تصريحات يمكن قول أوضح يعني تعطي مفعولا أكثر من أي تحرك عسكري. أما فيما يتعلق بالناتو فهل هو منقسم؟ يعني بعض التقارير أشارت أن مسؤولين ناتو ومسؤولين بولنديين تفاجؤوا بالإعلان الأمريكي. يعني القرار جاء بسرعة دون تنسيق كامل كما يعتبرون، وهنا تظهر مشكلة كبيرة إذ بدأت واشنطن باتخاذ قرارات استراتيجية منفردة كما يعتبرون، فقط تظهر انقسامات داخل الناتو نفسه، وهو يعني ما لا يريدونه. يريدون أن يكون هناك تنسيق دائم بين دول حلف الناتو. أحبائي، إذا نحن اليوم أمام رسالة سياسية واضحة كبيرة أكثر مما هي عسكرية. علينا مواصلة مراقبة الأمور. تلاحظون كيف تغيرت الأمور بين يعني خلال أيام، ولذلك أشدد دوما على أن تكون هناك متابعة دائمة للقناة لمعرفة كيفية سير هذه الأمور. شكرا لكم دوما على كامل وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.